نمس نمس. لك شو بدك؟ قلي شو اخذ على بيت زيدي؟ والله ما بعرف، ما هذا اللي مخولني، شو اللي اخذ على بيت زيدي؟ اي والله، والله شغله بتحط القعل بالكف. وتحط القعل بالكف وتحط الكف بالقعل، المهم لقيناها العيشه. شو قلت لي؟ شو اسمها؟ عيشه؟ اوعك اوعك تجيب اسمع على لسانك، بقيمة من لغليغه كل شيء الا العرض. شو؟ العرض؟ يا العرض، شغله انت ما بتفهم فيها. إيه خلصنا خلصنا، ما بقى نحكي بالعرض دخيلك. هزيت اللي بدني الله يهز بدنك. ايه وشو رح تعمل هلا بعد ما لقيتها لحبيبة القلب؟ والله ماني عارفة شو بدنا نعمل، بس بتعرف يا تناكي هيك قلبي حاسسني انه الله بعث لي هالعيشة لحتى يقلب لي قلب هالعيشة. تخيل هيك قاعدين هلا وعم اقول لها يا بنت عمي اعملي لي كاسة شاي. ايوه هي بتقول لك حاضر يا ابن عمي رح اعمل لك كاسة شاي. الله عليك يا نمس. ولك شو صار بالشاي وليه؟ ليكو ليكو ابن عمي، ها عم جهزوا. هي وحدة، هي ثنتين. ولك تقبري. الله يهني سعيد بسعدية. آمين يا.